سلام خياتي، سلام حبوباتي، واش راكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير، صحة جيدة. وانتم تشوفوا هذا الفيديو، حبيت نرحب بالمشتركين اللي دخلوا القناة ديالي مؤخرا واللي يعني شافوا الفيديو هذاك الاخراني. نقول لكم مرحبا بكم، نورتوني فرحتوني كامل اللي دخلتوا لعندي. ان شاء الله تكونوا بخير في صحة جيدة، ان شاء الله تعجبكم القناة ديالي. كما راكم تشوفوا ان شاء الله يعجبكم هذا الروتين وهذا الفيديو، ونحبكم بزاف بزاف. انا كما راكم تشوفوا خرجت كامل الفراش تاع الدراري، ويعني الكوفيطات هذوك وكل حاجة خرجتهم يتنفسوا. شنو ما نقدرش نحل هذيك الطاقة لخاطرش مكسرة، ما نقدرش نحلها. لو كان نحلها يطيح، يعني الطاقة تطيح في زوج. وباش نخدموها يعني سقامتنا 4 ملايين. كي هضرنا مع مول الدار قلنا له ويلا تخدمها لنا، قالنا انا ما نخدمهاش. قال لي راجلي انا مول الدار ما حبش يخدمها، انا ما نقدرش نخدمها ب4 ملايين، خليناها هكاك. ما لقينا لهاش حل parce que غاليين هادو تواقي تاع زمان. هذه هي. وهنا خملت الخزانة، طويت الحوايج تاع الدراري اللي bon كنت يعني كانوا الحوايج نشفوا دخلتهم، طويت نص وكنت عيانه ما قدرت، وليت ما نقدرش، خليت النص قلت العشية كي نكون قاعدة نزيد نطوي نص parce que نطوي بشوية. هنا كما كنتو تشوفوا خملت كامل، بديت نكنس. تعرفوا واحد الزبل واحد التخش، ما على باليش كاع كيفاش هذا التخش يجيني. وسمحوا لي parce que راهي تبان الدنيا كامل، parce que l'humidité والحيوط كامل، parce que كانت غير مجيره تبان لكم هكذاك. سمحوا لي حبوباتي. قال لي راجلي خلي ان شاء الله منا لرمضان ان شاء الله نصبغ لك. قال لي دوكا ما نقدرش، راكي تعرفي يعني الظروف وكل حاجة مع الكريه وكل حاجة. قال لي ما نقدرش نصبغ لك، قال لي لازم نلم شوية. قلت هذيك يا، قلت نلم شوية ونصبغ، يعني نصبغ كامل الدار، نصبغ même البيبان لاخاطرش l'humidité ولا الحيوط ولا الحيوط تاع بالكم خياتي يتقشروا. ما عليناش. هنا كنت نكنس، كان يهبل فيا عبد الرحمن، قاعدة نقول سمع بدلنا من باش نكنس باش نمسح parce que ما نقدرش. وهنا عندي هذا يعني نمسح به، هذا واسمه تاع واسمه هذاك جافيل مونسون، بزاف هايل عباكم ينقي والنشاف يخليها جديد تعرفوا. مع عندي l'humidité مع كل حاجة. وزاد هجم عليا حتى القرلو، تعرفوا لا راني ندير في الدواء وما حبش كامل يروح لاخاطرش الباطيمه complet ملغمه بالقرلو. تعرفوا جارتي اي تعاني منه كيما انا، الدار قديمة ويعني هاد الباطيمه راشيه بزاف. هذه هي. وهنايا عبد الرحمن يهبل فيا، قلت له اسمع خليني نمسحها. سخنت له الماء، درت له قدره باش نغسل له حاجة كان دايرها، باش ندير له نغسل له نحيلو la couche حاشاكم. ودرت له ميكي. انا تهنيت، شوفوا كي تروح انا جينا وادم يروحوا يقراو انتهينا، يقعد معايا غير عبد الرحمن، يعني نكون à l'aise شوية، نقدر نخدم شغلي نطيب فطوري منا. كيما كنت تشوفوا راهو يلعب مسكين، وقاعدة نقول له اسمع روح تقعد، ما حبش كامل يقعد يا خياتي. درت له فراشيه، قلت له قعد لهنايا ولوطولي. وشوفوا الحوايج نص طويتهم ونص مازالوا، وزادوا خرجوا لي حوايج واحد اخرين. عندي قوجه سله ماما لاخاطرش الماشينه حبست لي خياتي، فسدت لي، وخدمناها deux fois ولا trois fois. هاد المرة 3 خطرات هي تفسد، تحبس لي هذيك اللي تغسل واللي تعصر. خدمناها وهكذاك عاودت ولات. قال لي دوك نجيب السيد، كان اليوم راح يجيب السيد مادام داري ما كانش راح يقراو. قال لي دوك من بعد شوية نجيب السيد. قاعدة نستنى، خملت شوية، قلت هذيك نسيق وننظف وكل حاجة le temps اللي يجيب السيد. وهنا الحمد لله كنت مشعله الفرن، تعرفوا الدنيا مسرسره بالبرد، تعرفوا صباح ربي، تعرفوا الجماد هنا في الدار وحد البرد يا البنات ما نحكي لكمش. وكانوا عندي شي حوايج نشرتهم في الطاقة. هنا كنت نعمر في الماء بالبيدون، وكانوا عندي واحد شوية ماء تاع البارح ما كانش عندي الماء باش نغسلهم، خليتهم. قلت هذيك هي كي يجي الماء صباح مع النض. هنا طاح لي البيدون غير كوارث. شوفوا الحيوط خياتي ولا غير l'humidité كلاتني. عباكم لازم لها هذه التكري، لازم هذا الدار تتكرط complet وتعاود ب l'enduit، تندار ب l'enduit باش تصبغ. يعني لازم الدار هذه تتعاود complet باش تصبغي. يعني سكتوا برك ولا سكتوا برك. شوفوا الحيوط تفهموا، الحيوط يتنجروا عباكم، يتفتتوا تفتات شتي تفتات تفتات. شوفوا الحيوط مقشرين مكسرين بزاف. هذه حبوباتي. هنا قاعدة نسخن في الماء، الحمد لله على كل حال. ولا غادي شوفوا البنات، كي نشوف انا ناس يرقدوا برا ولا غنقول الحمد لله انا راني مستورة في الدار، ما لقيتوني كاريه، ولا غير الحمد لله يا ربي على هاد النعمة. شوفوا ناس كاين والله غير ما اكثر مني، ما لقاو لقمة، ما لقاو وين يرقدوا هما وولادهم. الحمد لله، الواحد يحمد ربي على الشيء اللي عنده، ويجي نهار وين تتفرج، يعني كيما اليوم تتفرج، يعني ناس كانت ما عندها والو، يعني في دقيقة ولا ربي يفرج عليهم. الانسان لازم يصبر ويتعلم الصبر، هذا ما كان، وما يجهلش وما يتقلقش وما يقولش انا ما عنديش وانا كذا وعلاش الناس عندهم وانا ما عنديش. يحمد ربي على الشيء اللي عنده، ويشكر الله بزاف، ويشكره ويفرح بالشيء اللي عنده، ويمتن الله، يمتن الله على الشيء اللي عطاه له، و jamais يقنط من رحمة ربي، لان ربي سبحانه ولا غادي يمدلك، ماشي اليوم غدوه. انسان يصبر برك، هذا ما كان. وهذه الدنيا ما كاش ما عنده كلش، يعني ما كاش عنده كلش، كل واحد فاش خاصاته. الحمد لله، واحد ربي يخلي له صحته، لان الصحة هي الصح. الا راحت لك صحتك ما عندك والو، ما عندك والو. يعني تشوفي ناس مرض هكا في السبيطارات تقولي والله غير الحمد لله على كل حال، كاش كيما الصحة. هنا كيما راكم تشوفوا جاب لي الزوج الكريم زوج حبات تاع خيار، الفلفل، طماطيش، parce que باش ندير لهم شربة. عباكم حتى واش نطيب، ما على باليش واش نطيب، parce que ما كان عندي والو غير شوية تاع زروديه. جاب له، جاب، وكانت عندي شوية تاع زروديه وشوية تاع القرعة في الفريجيدير والبيض وكلش. قلت واش ندير لهم؟ كرهوا البيض مقلي، كرهوا سباغيتي، المقارون، كل يوم نديره لهم، كل يوم ندير لهم الخضرة، ما ياكلوها ليش بزاف. واش علي هنا شوية تاع الدجاج باش ندير في الشوربة باش تطلق البنه. وكان خلاص لي فلفل عكري، جاب لي شوية فلفل عكري وجاب لي الزيتون. انا نحب الزيتون هذاك الكحل في الشلاضه، لاخاطش انا ندير ريجيم البنات، مانيش ناكل العجين لاخاطش عندي الكولون، وراه يحكمني بزاف الكولون يا البنات، وكي يحكمني نحس روحي حنموت. جو يحكمني هذاك الزعرور، واحد العفسة هذاك يحكمني جو الزعرور، نخاف، نحس بالخلعه، نحس قلبي حيحبس، راسي يولي ينمل، رجليا، جو نقعد غير نشهد ونحس روحي حنموت. نقعد غير نقول لراجلي تهلا في داري، نقعد غير نخمم على ولادي، قيلا حنموت، جو تحكمني هكا هذاك الاحساس. وبعد راجلي قال لي لا ما توسوسي ما والو، قال لي هذا الكولون. بعد كي جوزت عليه لقيت بلي عندي كولون، ولازم ما ناكلش كاع الحاجة تاع العجين، ولا غير ناكل حاجة تاع العجين ولا ندير كاش حاجة يحكمني هذا الزعرور يحكمني. جو في الليل نقعد وحدي هكذا و جو نفطن هكذا ونحس روحي جو حنموت، نبدا غير نشهد. هذه هي، ربي يشفيني في كل مريض. وننصح اي وحده عندها الكولون évitez الماكلة، évitez الخبز بزاف، évitez العجين، évitez اي حاجة تاع العجين، اي حاجة تاع العجين ما تاكليهاش. انا مرات نقعد بلا عشاء ما نتعشاش وما ناكلش العجين، لاخاطرش مرات راجلي يجيب المقارون هذا، وانا ما نقدرش ناكل سباغيتي وهاد الحفايس لانني مريضه. سما ن éviter ناكل شلاضه، خيار وطوماطيش وبصل هكا، نديرهم شلاضه وناكلهم. هذه هي. وهنا كما كنتوا تشوفوا خملت كامل الفريجيدير، غسلتها، نقيتها، خملت هذاك البيض، خملت كل حاجة يعني، و كنت غسلتها ومهبلني عبد الرحمن ما خلانيش كامل نغسل. وهنا حبوباتي باش تجيكم الشوربة بنينه، يعني bon على حسب نتوما عائلة تاعكم. انا ما كثرتش بزاف الخضرة، درت غير حبه بطاطا وزوج حبات بصل، وهي تحب البصل الشوربة باش تجي بنينه كي ديرلها بصل، تحب البصل والثوم. ودرت لها زروديه وزوج حبات قرعه والثوم، قطعت كامل كل حاجة قطعتها رقيقه، وكي كما حنا نقولوا قطعتها رقيقه. وعبالكم كي قطعت وكل حاجة بديت نحرج وكلش، ومن بعد نسيت الدجاج ما درت، قاعدة نقول واش ما درت، واش ما درت، نساني عبد الرحمن قاعد يهبل فيا هنا كان يعيط، قاعدة نقول اسكت خليني ندير الفطور باش يجوا خاوتك يفطروا وتفطر انت تانيك. ومن بعد نسيت باللي ما درتش الدجاج، parce que انا هذاك الدجاج اللي جابوه قطعته على 3 مرات، على 3 خطات باش نطيبو، ندير غير بنه برك. هذا ما كان شوية شوية نفتت لهم في الطبسي. قطعته. ومن بعد نسيت البنات، قلت يا خو واش نسيت ما درتش شوية تاع الدجاج. هي ما كلتي شوفوا تجي بنينه بلا دجاج، بصح وما شوية هكا باش نفتت لهم في الطبسيه. هذه هي. هنا قطعت كما قلت لكم، ومن بعد درت الملح، درت الزيت، وبديت نحرج فيها كامل مليح هكذا. ومن بعد ديك هنا كما راكم تشوفوا كنت مرقت باش ما يجيش la vidéo طويل وتمل وكل حاجة. هنا مرقت، راني نخلط كامل. هنا كانت قريب طيب لي، هنا كانت شغل المرقه طابت. هاوليك درت الدجاج، درت زوج مصوات صغيرين ونفتتهم. هنا كما كنتو تشوفوا درت الحشيش، درت كلش، وبديت نخلط هكذا مليح، parce que نخاف تلصق لي، على بالكم نغفل عليها تلصق لي. درت bien sûr مغرف تاع الطوماطيش، ودرت les épices، درت فلفل كحل و فلفل كحل، فلفل عكري، وراس الحانوت شوية. انا شوربة ما نديرلهاش القرفه، كاين اللي يديروا لها القرفه، الا حبيتو نتوما ديروا لها القرفه ديروا لها القرفه. ودرت لها شوية تاع كركم، تجي بزاف بنينه. وهنا درت vermicelle، parce que هنا كما قلت لكم طابت لي شوربة، يعني طابت لي، قطعتها هنا رقيقه. هي normalement نرحيها، بصح انا ولادي يحبوا هكا الخضرة مقطعه، ما حبيتش نرحيها في الرحيوه، قلت نخليها لهم هكذاك يحبوها مقطعه. وهنا درت ال vermicelle وقاعدة نهز فيها باش ما تلصقليش، ونخلط غير بالعقل حتى طيب ال vermicelle. finalement لا غير جات يا البنات، غير جات بنينه بزاف بزاف. نتمنى ان شاء الله تجربوها، تجربوا الطريقة تاعي تاع الشوربة. شوفوا هنا la vidéo باش ندير لكم هذا هو الاول، درت لكم هذاك باش ندير لكم هذا باش نوريكم les épices واش درت لكم هذاك la vidéo هو الاول. ولا غير على في المونتاج، اقسم بالله غير parce que déjà راني نرضع في عبد الرحمن راني ندير في المونتاج نحصل. كيما قلت لكم هنا هاوليك les épices، درت فلفل كحل، راس الحانوت، فلفل عكري، و bien sûr راهي تتقلى. ودرت هنا الحشيش وخليت كل حاجة تتقلى لي في غطاها. هذه هي سما داك la vidéo باش نديرو مع الاول وحداتو دوكاتيك. سمحوا لي البنات تقولوا كيفاش هاد هذه ولا غير عباكم اللي عندها التربية، اقسم بالله سكتو برك تخلخلت. ربي يقدرنا وربي يرزق كل محروم ان شاء الله. وان شاء الله جميع وحده راهي متمنيه دراري، ان شاء الله ربي يمدهم لك وربي يعطيك ان شاء الله على حسب قلبك، وان شاء الله اللي في قلبها اي حاجة ان شاء الله ربي يحققها لك وربي يحفظكم ليا. عباكم ولا غير يعني فرحتوني ب les commentaires تاعكم هاد التعاليق، نقول لكم ربي يفرحكم. شوفوا هنا كي طابت جات الله الله توشوش، على بالي رب الاسرة تعجبو سيوها برك. انا ما كنشوفوا الشربه جات ما شاء الله، والله ما شاء الله بنينه بنينه بزاف. وشنو الخضرة كاين على بالي كاين يقول لك كيفاش ما رحتش الخضرة. انا على جال ولادي يحبوها هكا مقطعه، درتها لهم هكذا مقطعه، يحبوا الخضرة. وما كانش عندي فاش نرحي هذاك الربوع، تكسر لي المسمار هذاك ديالو، ما لقيتش فاش نرحي. والرحيوه هذيك ما ترحيش مليح، ماشي كيما روبو. هذه هي حبوباتي. المهم نسلك اموري، هذا ما كانوا ندير العشاء تاعي ويفرحوا ولادي يتعشاو. المهم خياتي كملت la vidéo، ان شاء الله في فيديو واحد اخر. نحبكم، سلام.